وبلشت الترويقه، صحتكم. يا هيك ترويقه يا بلا. كشك لحمه جبنه بندورة. بيض طازة بلدي. صحن حمص مع لحمه مفرومه. خفيف نظيفة. اسمعوا القرشه، الكسرة، الهوا اللي جوا بين الخبزة والخبزه. روعه روعه روعه. ترويقه غير شكل، خبز، خضرة، لبنه وزيتون. عسوله، حمص كتير، خبز محمص وزبده على الوجه. شغله الثلج برا على رواق وترويقه هيك خفيفة نظيفة. السمسم اللي عليه المحمص عظيم، عجينته روعه، والزعتر حد كتير طيب ما بيعمل حرقه. يا هيك ترويقه يا بلا. مثل السفنجه، عن جد مثل السفنجه، ولا اطيب من هيك. وزعتراتها حادين، محمصه على الطراف. حمص بيدوب تحت اللسان ولا ألذ من هيك. ويلي مش ضايق بحياته هيدا الإحساس تبع ياخد الكفتة عن الخشبة، اللقمة مثل ما هي وينبسط فيها. شو هالسحر. هيدي مسامير الركب الترويقة، بتحط الضحكة على الوجه كل نهار. مشروع بتحسه كل لبنان بكل لقمة. فتة، حمص، فول، لبنة، جبنة بلدية مع لبنة وزيت زيتون. يا سلام شو طيبة، مش مسموح شو طيبة. من ميل طرية، من ميل بتقرش، من ميل spongy من جوا، من ميل بتحسه بالهوا اللي بقلبها، من ميل بتحسه بالاحساس وبالنفس. رح ناكل كمان زعتر، رح ناكل كمان جبنة، اللحمة موجودة من السيخ، القصة نفس. Next لبنة وقورما. قصة كبيرة، شي نص كيلو جبنة. Wow، ما عم بقدر اوقف. معلم. لقمتنا بتجمعنا.